H de x égale à x exponentielle x moins exponentielle x plus 1 moins exponentielle x plus 1. بطبيعة الحال quel que soit x appartient à R. La première question a été très simple, calculer les limites en moins l'infini et plus l'infini. Alors, la limite de x quand il tend vers moins l'infini de h de x égale à la limite de x exponentielle x moins exponentielle x plus 1. Alors, quand x tend vers moins l'infini. Alors, x exponentielle x, ça va donner combien? Ça va donner 0. Et exponentielle x aussi, ça va donner 0. Alors, finalement, qu'est-ce qu'il reste? Il reste seulement plus 1. Donc, هادي غتمشي لاش؟ حيت x في moins l'infini, donc هنا هادي غتعطينا 0, هادي غتعطينا 0, donc في الاخر غادي يبقى لينا 1. La deuxième question, la limite en plus l'infini de h de x. Alors, automatiquement, pour cette limite, donc on aura la limite de x quand il tend vers à plus l'infini Alors, généralement, donc ici, on aura x exponentielle x moins exponentielle x plus 1. La différence ici, donc on aura une forme indéterminée. Donc, on a x exponentielle x moins exponentielle x. Donc, هذا une forme indéterminée. Donc, automatiquement, qu'est-ce qu'on va faire? Et là, on aura la limite de x quand il tend vers plus l'infini, de quoi? Et là, plus l'infini moins l'infini, c'est une forme indéterminée. Donc, on va factoriser par exponentielle x. Et comme ça, on va retrouver plus l'infini, plus l'infini. Donc, plus l'infini fois plus l'infini plus l'infini, plus 1 et plus l'infini. وهنا دائما, ça sera très très important d'ajouter car. Alors, la limite الأولى de x quand il tend vers moins l'infini de exponentielle x égale à 0 et la limite de x quand il tend vers moins l'infini de x exponentielle x égale à 0. حتى هنا car في نفس الوقت, voilà, la limite de x quand il tend vers plus l'infini de exponentielle x égale à plus l'infini et la limite de x quand il tend vers plus l'infini de x moins 1 égale à plus l'infini. Donc هادو هما les parties اللي حنا غنحاولوا نبداو بها. Alors, la question suivante, c'est de montrer que h' de x égale à x exponentielle de x. Alors, هنايا, donc ça c'est la première question. Maintenant, on est dans la deuxième. Alors, la question الثانية اش بيكون عندنا؟ X appartient à R h' de x. أول حاجة غادي تكون عندنا عبارة على ايش؟ مجموع غندير. Exactement, c'est une somme. Voilà. اش غنديرو؟ غنديرو المشتقة ديال كل وحدة. Très bien. Donc, la dérivée de chacune. Donc, هنا غتكون عندنا x fois exponentielle x moins exponentielle de x prime plus 1 prime. Alors, هنا c'est un produit. هنا c'est un produit de type f fois g. Donc, automatiquement, j'aurai x prime fois exponentielle x plus x fois exponentielle x prime moins exponentielle x prime plus 1 prime qui va donner 0. Alors, x prime, c'est exactement 1. Alors, directement, غتولي عندنا exponentielle x plus هنا la dérivée de l'exponentielle, donc il n'y a pas de grand problème, c'est exponentielle x, et finalement moins exponentielle x. Alors, directement, on peut simplifier par exponentielle x, ce qui va donner en fin de compte que la valeur finale sera x exponentielle x. La deuxième question, la troisième plutôt, c'est de dresser le tableau de variation. Donc, pour dresser le tableau de variation, donc ça c'est A. Plutôt, ça c'est B. Maintenant, on est dans C. Alors, le tableau de variation, alors avant de dresser le tableau de variation, qu'est-ce que nous devons préciser? Alors, qu'est-ce que nous devons préciser avant de dresser le tableau de variation? La scène. نشوف الإشارة ديالو. Voilà, nous devons préciser le signe de la fonction. Très bien. Alors, on a que, quel que soit, x appartient à R, automatiquement, H' voilà, on a que H' de x شحال تساوي x exponentielle x. هادشي اللي يلاه عاد حسبناه، مشينا دقه بدقه خدينا l'exponentielle ديال x وغاديين بهاد الطريقه. Alors ملي عندنا هاد المساله غادي هاد السؤال هو نحددو le signe. Alors باش نحدد le signe خصنا نعرف جوج د الحوايج. هنا x ينتمي ل R، donc يمكن يكون اش موجب كيف يمكن يكون سالب، و exponentielle ديما موجب. Donc اش غنجي نقول هنايا؟ Quel que soit x appartient à R, exponentielle de x est strictement positif. Donc, le signe de quoi? De H' est le même signe de quoi? Le même signe de x. علاش انا تنقلب على le signe H'؟ حيت لقيت فاش نعرف H' الاشاره ديالها تنستنتج بان راه H soit elle est croissante soit elle est décroissante, autrement dit هو اللي تيعطيني la monotonie. Très bien. Donc انا غنجي هنا غادي ناخذ هاد le signe غنرسموه. Voilà, هنا غادي ناخدو x، هنا غناخدو H' de x, on va écrire h seulement. Alors, x appartient à quel intervalle? اش ينتمي h؟ هنا تنتمي ل R. إذن غيبدا منين؟ من moins l'infini وغيمشي حتى لاش؟ حتى plus، وتنعدم فين؟ تنعدم في ال zéro. إذن هنا غناخدو ال zéro وغيمشي بحال هكا، هنا moins وهنا اش؟ Plus. Donc كي غتجي الدالة هنايا il sera décroissante, après il sera croissante. C'est-à-dire décroissante, la limite moins l'infini, ça va donner combien? شحال حسبنا قبيله؟ واحد. عاودو نتفكرو هاديك la limite، قلنا بان x exponentielle x في moins l'infini شي عطاني ديما اش؟ Zéro, zéro. Voilà، وهادي حتى هي تعطيني اش في moins l'infini، حتى هي تعطيني zéro، تيبقى ليا واحد. والاخرى عطاتنا plus l'infini moins l'infini شكل je m'excuse، هنا عطاتنا plus l'infini moins l'infini اللي هو une forme indéterminée. Qu'est-ce qu'on a fait? On a factorisé par exponentielle x ولات عندنا هادي plus l'infini وهادي plus l'infini, donc c'est déjà fait. Maintenant h de 0, je m'excuse, هنا voilà h de 0. Alors h de 0 اش بتعطينا؟ الصورة ديال صفر، هنا صفر في أي عدد بيعطينا صفر، وهنا اش بيبقى ليا؟ L'exponentielle صفر هي شحال؟ هي واحد. Voilà, donc مع ناقص غتولي ناقص واحد، وإلا زدت ليها واحد هي صفر. إذا هنا بحال حسبت اش لصفر، صفر ضربناها في واحد ناقص واحد زائد واحد، وكتعطيني في الآخر اش؟ صفر. وهنا la limite الأخرى غتكون هي اش؟ هي plus l'infini. كيفاش غنستنتج؟ بأن الدالة تجي تناقصية من لهنا حتى لهنا وبقيت تولي تزايدية. Alors السؤال اللي غيطلبو مني من بعد en déduire le signe de h. Alors هنا غنجي نقول ليه h، اش يبان لك هنا؟ H نازله حتى ل zéro طالعه حتى ل plus l'infini، اش تعني هاد ال zéro بالنسبه ل h؟ La valeur minime. Très bien. H admet une valeur minimale. Et H de 0. Donc, quel que soit sur R, بطبيعة الحال, sur R, هادشي d'après اش؟ Le tableau de variation. Variation. Donc, quel que soit x appartient à R, كما خدينا x من R, هنا غنلقاو بأن h de x كبر من اش؟ من h de 0. Donc هذا تيعني بأنه h de x ديما كبر من اش؟ من h de 0. Alors, donc مادام h de x كبر من h de 0, هذا كافينا باش نستنتجو العملية اللي بغينا. شنو هي h de 0؟ هي 0. Alors, quel que soit x appartient à R, h de x est supérieur à 0. كاين تمرين آخر مهم نحاولو نشوفوه. هذا بالنسبة ل C. نكملو la question ديالنا. Donc هنا راه C et D, donc هادي هي C وهادي هي D. هذا بالنسبة la première question. Alors, la deuxième question كانت هي هادي: résoudre l'équation sur R اللي هي exponentielle 2x moins 3 exponentielle x plus 2. عاوتاني عطاونا une autre équation. Donc نبداو بعدا بهادي هي الأولى: exponentielle 2x moins 3 exponentielle x. Donc exponentielle 2x هادشي بطبيعة الحال quel que soit x appartient à R, exponentielle 2x moins اش؟ 3 exponentielle x plus 2 égale à 0 est équivalent. هادشي تيكاف في les suites في l'exponentielle. فاش يقول exponentielle a x اش تعني؟ هي exponentielle deux x اش؟ Au carré moins 3 exponentielle x plus 2 égale à 0. C'est bon? Alors, cela veut dire بأن القيمة اللي غادي نخدمو عليها, donc exponentielle x, هنا غتعطينا t. Donc on pose directement, on pose, نجيو ولا نكتبوها كاع هنا إلا حطينا t égale à exponentielle x. Donc هادشي عطينا t au carré moins 3t plus 2 égale à 0. Donc هنا غنجيو نحسبو اش؟ دلتا اللي هو b au carré moins 4 ac اللي هو غيعطينا ناقص 3 أس 2 ناقص 4 في 1 في 2 اللي هي 9 ناقص 8 تتساوي 1 اللي هي كبر من 0. Donc مادام 9 ناقص 8 تساوي 1 كبر من 0, donc l'équation admet deux solutions, x1 et x2. Alors, moins b moins racine delta sur 2a, ou moins b plus racine delta sur 2a. Donc, هادي غتعطيني b اللي هي ناقص ناقص 3 غتعطيني 3 ناقص 1 على 2، وهنا x 2 تساوي 3 زائد 1 على 2 اللي هي مباشرة 1، x 1 تساوي 1 et x 2 3 زائد 1 اللي هي 4 على 2 تعطينا 2. Donc هادو هما الحلول اللي غادي يكونوا عندنا، ولكن انا اش باغيين؟ راه t تنقلب على اش؟ تنقلب على t شباب، تنقلب هنا على t ولا على x؟ حيت انا راه كنت نكتب x، normalement خصني نكتب t 1 t 2 t 1 اش t 2. ردوا البال علاش؟ شفتهم انا غلطت وما كاين اللي يفيقني، ياك؟ نقول باقي فيا الناس نتوما. Alors voilà، ريم غاديه معنا مزيان؟ ريم، c'est clair؟ C'est clair. متيقنه؟ يعني راه بحال هاد التمرين في الوطني جاوبنا عليه. سهل. اللهم يسر، très très bien. Alors اش غادي نكملو دابا؟ Alors بالنسبه ل t باش غنعوضوها، شنو هي t normalement؟ Oui, t اش قلنا عليها هي؟ Oui, c'est ça. هي. هي l'exponentielle ديال x. اذا حنايا خدمنا بها، دابا هاد اش نديرو لها؟ تنعوضوها. Donc اش غتولي؟ Exponentielle x égale à اش؟ À 1. Et ولا هنا نقول كاع directement من الاحسن، بلاصه ما نكتب et ولا نقول بلاصتها اش ou، حيت ما كتقولوا t 1 t 2، هنا غنقول ou exponentielle x égale à combien؟ À 2. اش باش بقى ليا دابا؟ بغيت x. اذا كيفاش غنلقى هاد x exponentielle؟ ندخلو ln. غندخلو ln، très bien. Alors الا دخل ln هنا اش غيبقى ليا؟ X. غتبقى x تساوي ln ديال واحد، صفر. Voilà, ou x تتساوي ln ديال جوج، حيت ملي ندخل ln تتساوي l'exponentielle اللي هي صفر، ou x égale à ln 2. Très bien. وهذا الشيء اللي مطلوب في هذا التمرين. Donc S غتعطينا صفر وغتعاود تعطينا اش؟ Ln جوج. السؤال الثاني اللي عطاونا كان هو ما يلي: 5 à la puissance 2x moins 3 fois 5 à la puissance x plus 2. يعني عاوتاني الا جينا نشوفو راه نفس المعادلة، غير هنا اش كتبوا ليا؟ 5 à la puissance 2x moins 3 fois 5 à la puissance x plus 2 égale à 0. اش اللي غنديرو هنايا؟ On pose اش؟ شنو هو t دابا؟ بحال الا شفتو on pose t égale, oui, on pose t égale à c'est très simple. فكروا ببساطة، زدتكم كاع باش تبان أوضح. هي 5. ناقص. 5 à la puissance x fois 2 moins 3 fois 5 à la puissance x plus 2 égale à 0. Alors هنا اش غادي تعطينا؟ Alors t اش غتعطينا directement؟ غتعطينا ناقص 3 في 4 في واحد في جوج. لا، ولكن شوفوا، voilà، صحيح. لا، ماشي 4. انتم غير ردوا معايا البال هنا. شفتوا المعادله الجديده هي 5 à la puissance x 2 moins 3 fois 5 à la puissance x plus 2. 5 à la puissance x au carré moins 3 fois 5 à la puissance x plus 2. في نظركم شنو هي t دابا؟ باش غنعوض، شنو هو التعبير اللي خصنا نعوضوه ب t؟ هو 5. 5؟ واش غير 5 ولا؟ متفقين؟ 5 à la puissance x. وإلا درنا 5 à la puissance x اش يعني هذا؟ غتولي عندي بحال المعادلة اللي فات. متفقين؟ نعم. درنا المعادلة اللي فات، إلى عوضنا 5 x ب t، يعني ما t غيساوي واحد ولا غيساوي جوج. Donc هنا اش يعني هذا؟ 5 à la puissance x إما غتساوي اش؟ واحد، و 5 à la puissance اش؟ x إما غتساوي جوج. Alors أنا باش نجبد هاد x اش خصني ندير؟ خصني ندخل ln. Alors هنا غيولي عندي ln تاع 5 à la puissance x تساوي zéro، يعني ln واحد هي zéro، و ln ديال 5 à la puissance x اش يساوي؟ Ln ديال اش؟ ديال جوج. كنعرفو قاعدة ln، إلا درنا ln تاع a à la puissance n اش تساوي normalement؟ X في ln a. متفقين؟ يعني هنا غتولي x في ln تاع 5 تساوي zéro، و x فاش في ln تاع 5 اش تساوي؟ Ln ديال. ياك فهمتوا علاش درت directe لهادي؟ حيت اصلا تحطينا في نفس المعادله، donc بلا ما نعاود ديك الهضره غنلقى نفس النتائج، غير اش اللي بيتغير. هنا كان عندي قبيله exponentielle x، هنا ولا بلاصتو 5 à la puissance x، وباش نجبد x دخلت ln. Alors هنا x في شي عدد تعطيني zéro, donc تعني بان x اش يساوي؟ Zéro. و x اش يساوي؟ Ln ديال 2 sur ln 5. صافي مزيان مفهوم؟ مفهوم. Très bien, voilà. Alors هادو هما العلاقات اللي كانوا في هاد التمرين. Donc السؤال الاول عطانا 0 ln 2, donc هادشي اللي كان في هاد التمرين اللي حطوه هنا على اربعه النقط. Alors voilà, هنا هذا بالنسبه لهاد la question هادي ما جاوبنا عليها ولا؟ جاوبنا على هادي؟ الصراحة أنا ما عرفتش حيت ما كنتش حاضرة البارح. هادي je pense لا محال ياك؟ محال واش لا. جاوبنا؟ لا ما Très bien. جاوبنا حنا على سؤال. Voilà, بحالها حتى هو فيه شي ارقام قراب ولكن ماشي les mêmes. هادي باش مزيانه فيها géométrique ou arithmétique. صافي فيها géométrique ou arithmétique. Donc عندنا التمرين الاول ساهل, j'espère ما غيكونش فيه شي مشكل كبير. عطاونا هنا اش؟ U zéro. شحال تتساوي U zéro في هاد التمرين؟ U zéro بكل بساطة هي جوج. وعطاونا U n plus un اللي هي بكل بساطة 1/8 U n زائد 7/8. 1/8 U n زائد اش؟ 7/8. Donc U واحد كتساوي 1/8 U zéro زائد 7/8. Alors U zéro هي شحال؟ هي جوج. Donc اش غتولي؟ Exprès انا ما غنختزلش هنا حيت غنبغي المقام يبقى اش؟ موحد. هنا اش غتعطينا؟ 9/8. ندوزو عاوتاني لاش؟ ل U جوج. اش غتكون U جوج؟ هي 1/8 فاش؟ 9 على Voilà. 9 على نمشيو حنا 8. دقة بدقة. Voilà, اللي هي غتكون من بعد exactement 9/8. Alors غتولي 1/8 فاش؟ 9/8 زائد 7/8. يعني المشكل اللي غتلقاو هنا توحيد المقامات هو اللي ممكن محتمل. Alors هنا اش غيعطيني؟ 9 على اش؟ على 64 زائد 7/8. Alors باش نوحد المقامات غتولي 9/64، وهنا غنضرب 8 في 8 64، وهنا 7 في 8 56. Donc هنا غتعطيني 56/64. وهنا إلا جمعنا 9 مع 56 شحال بيعطينا؟ 65/64. إذا السؤال الأول حنا تهنينا عليه. صافي. Donc هذا السؤال normalement في الوطني ردوا البال عليه، عندكم مشكل واحد هو اش؟ هو توحيد المقامات. هنا السؤال الثاني تا هو ما بقاش يخلع. Donc j'espère اش خصنا نقولوا في الاول؟ La récurrence. قال لك انا بين بان U n ديما كبر من واحد. Alors اش خصنا نقولوا ليه؟ Montrons par récurrence. Voilà. Pour n اه n égale 0، هنا عندنا U 0 égale à 2 هي supérieur à 1, donc automatiquement la propriété est vraie est vraie pour le plus petit élément. Voilà, est vrai pour de le n. petit élément de n. Alors, احنا دزنا من l'étape الأولى، احنا دزنا في l'exercice 2 دابا. Alors l'étape الثانية هنا supposons que n UN supérieur n et montrons que UN n plus est supérieur à 1. Donc d'après la supposition، هنا تتمشي في التمرين بكل هدوء. اش تقول له؟ D'après la supposition تتبدا من هادي وانت لاش بغيت توصل؟ لان U n plus un تاهي بتكون كبر من واحد. Donc اش غنقول هنايا؟ D'après la supposition اش غيكون عندي؟ U n كبر من واحد implique اش خصنا نديرو ال U n دابا في الاول؟ غتضرب فاش؟ اش خصنا نضربو Un؟ خاصنا نضربوها في Un plus 1. Exactement. Donc لا واش يعني شنو هو العدد اللي خصنا نخدمو عليه هنا؟ غيكون هو هو Un plus 1، 1/8 Un. 1/8، voilà. Donc هنا خصنا نديرو الضرب في 1/8، donc غتولي عندنا 1/8 Un كبر من 1/8 مضروبة فاش؟ في واحد. مضروبة في واحد. Très bien. Donc هذا تيعني بأن 1/8 plus 7/8. Voilà، تنزيدو 7/8، وهنا غتعطيني 1/8 زائد 7/8. المسألة اللي غادي نقولو لها من بعد directement، donc 1/8 Un زائد 7/8، 1/8 زائد 7/8. Alors هادي هي اش؟ هي Un اش plus 1 كبر من 1/8 زائد 7/8، هي شحال؟ هي 8/8، و 8/8 هي واحد. Voilà، donc Un plus 1 كبر من واحد. Donc أنا تنجي في l'étape الأخرانية، تنقول ليه donc d'après la récurrence، non، d'après la supposition تنديرها في l'étape الثانية. هنا صافي تنقول ليه d'après la récurrence، تندير الاستنتاج ديالي quel que soit n appartient à N. اش غيعني هذا؟ أن Un كبر من واحد. ندوزو لك، صافي فهمتو دابا الباص هو نفس التمرين تيتعاود، هو نفسه. C'est bon. دابا السؤال التالي ثلاثة، اجاو قالوا لي montrer que Un plus 1 moins Un تتساوي هذاك التعبير. Donc ما عندناش مشكل، تركز غير شنو هو المعطى اللي حطو تما. Alors 3، quel que soit n appartient à N، غادي نحط Un plus 1 moins Un. Alors بطبيعة الحال شنو هي Un plus 1؟ 1/8 Un plus 7/8 moins Un. برافو. واش غادي يكون عندي دابا؟ الأعداد اللي فيهم Un. Donc شنو هما الأعداد اللي فيهم Un؟ غنعملو ب ln. غنعملو ب ln، هي غتكون 1/8 moins 1 moins 1، حيت هنا Un مضروبة فيها ناقص واحد، وهنا غتعطيني 7. Voilà. وهاد 1/8 هي اش؟ بحال قلنا 1/8 ناقص واحد، اللي هي 1/8 ناقص 8/8. واحد ناقص 8 شحال بتعطيني؟ Normalement ناقص 7. 7/8. C'est bon. أنا بلا ما نكتبهم هنا في التحت غنحاول ندوز directement نكمل même هو. Voilà، donc تتساوي Un plus 1 moins Un. Normalement اش تساوي دابا؟ Directement هي ناقص 7، ناقص 7/8 Un زائد اش؟ 7/8. إذا هنايا غنعمل باش ناقص 7/8، وهنا Un ناقص واحد. علاش درنا ناقص واحد؟ حيت ناقص في ناقص غتولي زائد. بعض المرات تيكون فيها شويه الحساب اكثر، mais هنا جات ظريفه ما فيهاش الصداع. صافي، ديما القاعده هي اش؟ هو ان هذا العدد اللي هنا تتخرجوا في الاولى تتبقى غير Un، وهنا داك العدد اللي تيشيط هنايا 7/8 تتقسموا على هذا العدد، وهنا بطبيعه الحال العدد على المقابل ديالو راه بيعطيني اش؟ ناقص واحد. اذا ديما فاش يطلبوا مني تيقول لك كاين سؤال يمكن يتحط بزاف الطرق، هنا جاوب قسموه، جاوب من الاول قال لك بين بان تتساوي هذه العلاقه، ولكن عاد بيجيوني في السؤال اللي تابعو هو اللي بيقول لي déduire la monotonie، déduire la convergence. Donc هنا ردوا معايا البال. يمكن بعض المرات يجي direct ما يقولكش بين هذه العلاقه، يجي direct montrer بانها croissante لا décroissante، راه انت خصك عاوتاني تحسب u n plus 1 moins u n. Donc هنا هذه هي a، كملناها 3 a. Alors دابا b، donc quel que soit n، اش اللي تنعرفو حنايا؟ دابا غنستعملو هذيك العلاقه الاولى اللي لقينا ديال u n كبر من واحد. Alors اش اللي بينا حنا؟ بان quel que soit n appartient à N، u n كي دايره؟ كبر مناش؟ من واحد. هادشي اللي توصلنا ليه قبيل. اه. C'est bon. Donc quel que soit, voilà, n appartient à N، u de n ناقص واحد كبر من الصفر. Alors هنا u de n ناقص واحد كي غنقولوا عليها بانها directement اش؟ كبر من الصفر. Alors غادي اش باقي لينا؟ حيت حنا يلاه بينا، لا باقي ما كملناش، حيت حنا علاش خدامين دابا؟ على هاد التعبير بنشوفوا واش موجب ولا سالب، حيت الا كان موجب غنقول كرواسونت، كان سالب غتكون décroissante. Alors باش نوصل لهاد التعبير راني بديت من هنايا، u n ناقص واحد حنا عرفناها فاش غتضرب؟ ناقص سبعة على 8. u n ناقص واحد كي غتكون صغر صغر من الصفر. صغر من الصفر. Donc اش quel que soit, donc quel que soit n appartient à N، غادي يولي عندنا u n plus 1 moins u n négatif، alors u n كي غتكون est décroissante. صافي. Donc u n كي غتكون est décroissante. Alors هادو هما les informations اللي حنا غادي نحتاجهم في هاد l'exemple. اش باقي ليا؟ باقي ليا مساله la convergence. U n est décroissante، حيت باش تكون convergente خصها جوج المعطيات، اما majorée، donc u n est décroissante، et minorée de 1. Voilà, et minorée هنايا، حيت majorée تجي مع croissante و décroissante تجي مع minorée. C'est bon, minorée par 1, donc il est convergent. Voilà. نجيو دابا 4، قال لك on pose pour tout n appartient à N بان Vn égale à un moins 1. Donc السؤال راه تقليدي، هو اش؟ Montrer que la suite est géométrique. حنا راه عطاوني ال raison، عطاوني مجموعه les données. Donc هاد التمرين مزيان، هذا يقدر يحطو لك بجوج. Donc quel que soit n appartient à N، Vn égale à un moins 1. Donc, quel que soit H, n appartient à N، directement غنلقاو بأن Vn plus 1 تتساوي H Un plus 1 moins 1. Donc, quel que soit n appartient à N, Un plus 1 moins 1 égale. هنا إلا جينا نشوفو Un plus 1 moins 1 غنعوضو، غتكون القيمة هي 1/8 Un plus 7 ناقص 1، وهنا غتولي 1/8 Un. هاديك 7/8 ناقص 1 هي شحال؟ لو حدنا المقامات هي 7/8 ناقص 8/8 اللي غتعطينا 1/8 Un زائد ناقص. Donc 7/8 ناقص 8/8 بتعطينا شحال؟ ناقص 1/8. برافو عليك. Voilà باش غنعمل دابا 1/8. Voilà نفس القاعده، وداك العدد اللي تيشط راه تنقسم. Voilà هنا heureusement راه العدد نفسه، donc ناقص 1. وشنو هي Un ناقص 1؟ هي Vn. جيتو تشوفو Vn شنو هي؟ هي Un ناقص 1. Donc هنا شي عندنا، donc Vn est. Géométrique. C'est bon? Vn est géométrique. Donc, deux raisons. شنو هي la raison ديالها؟ 1 1 sur 8 et V0. شحال غتساوي V0؟ غتساوي واحد. Très bien, غتساوي واحد. علاش؟ حيت هي U0 ناقص واحد، و U0 قلنا هي شحال؟ هي جوج ناقص واحد تساوي شحال؟ واحد. السؤال اللي بيجي من بعد، حنا غندوزو la nouvelle page. باين عارفينو ياك؟ عارفينو قبل هو اش؟ بينو en fonction de n. Voilà، ومن بعد يعاود يقول لك استنتج U n. Donc هنا غنجيو للسؤال هذا شحال؟ Donc السؤال b، donc 4 b، donc 4 b. Donc Vn est géométrique de raison H Q égale à 1 sur 8 et V0 égale à 1. Donc, quel que soit n appartient à n, Vn, اش غتساوي؟ Normalement, العلاقة هي هادي Q à la puissance n fois V0، بمعنى Vn غتعطينا 1 sur 8 à la puissance n fois V0 اللي هي واحد. إذا حنا لقينا Vn، صافي. شنو هو السؤال الثاني؟ قال لك اسيدي لقى Un en fonction de n. Alors ما دمت انا كاينه علاقه عندي بين Un و Vn ولا لا؟ انتم شوفوا معايا اللي قالوا لي هنا، on a que Vn اش تساوي؟ Un moins deux، ياك؟ هي هادي هي العلاقه اللي خدمنا بها. Vn هي، اسمح لي، ماشي moins deux، normalement moins un، c'est bon. Donc تتساوي moins un. يعني غنديرو Un كتساوي Vn moins un. واش moins un ولا plus un؟ لا، plus un. Plus un. كاينه هاد الطريقه، يعني كاين اللي غيفكر هكا وكاين اللي غادي يلاحظ بان Vn، الا قلت بان A تساوي B و A تساوي C، اش يمكن نقول على B و C؟ كي دايرين؟ A تساوي B و B و A تساوي C، B و C كي غيكونوا بيناتهم؟ تكون A كتساوي B على C. لا لا، لاحظوا، c'est simple، A هي B و A هي C، اش يمكن نقول على B و C؟ هانتوما A تساوي B وعاود تاني A تساوي C، B و C كي غيكونوا بيناتهم؟ جوجو، c'est simple، فكروا ببساطة. بجوجهم حلول. لا، هم voilà، يعني متساويين، يعني B و C بجوجهم تيساويو اش؟ A، c'est bon. يعني B و C بجوجهم تيساويو اش؟ A. Donc هنا ملي غيقول لي Vn راه هي Un moins 1 وعاود ثاني Vn راه هي 1 على 8 اس n، donc اش غادي نستنتج؟ ان هاد Un moins 1 تتساوي اش؟ Vn. و Vn اش تتساوي؟ تتساوي 1 على 8 اش؟ اس n. Voilà، هنا راه moins 1 كاين هنا ونزلو داك l'indice. Donc quel que soit, voilà, n appartient à n, U de n تتساوي واحد زائد واحد على ثمانية أس n. وهذا هو اللي خصنا نعرفو في هذا الموضوع، وهادشي اللي بغينا. C'est bon. Alors هذا بالنسبة للعملية الأولى. دابا قال لي calculer la limite de Un، ما عندناش مشكل. La limite de Un، السؤال شحال؟ خمسة. La limite de Un تتساوي la limite، donc بطبيعة الحال ديما les limites في les suites راه تيمشيو plus l'infini، تتساوي la limite de n quand il tend vers plus l'infini de 1. plus 1 sur 8 à la puissance n. Alors هنا a محصور بين ناقص واحد وواحد، donc أس n بيعطيني zéro، donc هاد القيمة بتولي هي zéro، وهنا غتبقى لينا اش؟ واحد. وهنا غنجي نقول ليه car la limite اش de n quand il tend vers plus l'infini ديال 1 sur 8 à la puissance n égale à 0، car عاوتاني اش؟ 1 sur 8 جا ما بين ناقص واحد واش؟ واحد. هنا نجيو دابا للسؤال، plutôt هذاك ال c، هذا كان السؤال c. نجيو دابا لاخر سؤال اللي هو السؤال 5، و heureusement غنخدمو التمرين ديال les suites arithmétiques، تمرين واحد فيه arithmétique و géométrique. اش قال لي؟ Montrer que هاد la suite بانها une suite arithmétique. C'est bon. قال لك montrer بان هاد la suite بانها une suite arithmétique. اذا شنو هي العلاقه les suites arithmétiques؟ Les géométriques تيخصنا نبينو بان Vn تتساوي Vn plus 1 تتساوي q fois Vn، وال géométrique اش خصنا نبينو؟ ان مثلا Wn plus 1 اش تتساوي؟ Wn plus واحد العدد اللي هو ثابت. C'est bon. اذا هنا جاو عطاوني هنايا quel que soit n appartient à N، Wn قالوا لي هي اش؟ Ln ديال Vn. متفقين؟ Donc Wn plus 1 اش غتكون تتساوي؟ Ln ديال اش؟ ديال Vn plus. اشنا هي Vn؟ ها هي 1/8 اس n. متفقين؟ شنو هي Vn؟ هي 1/8 اس n، غنكتبوها بحال هكا، هي 1/8 اش؟ اس n. هي غتولي هنا اس n زائد اش؟ واحد. متفقين؟ وقبيله خدمنا بانه الا عندي ln تاع شي عدد اس n اش يساوي؟ تيساوي داك العدد نحيدوه من الاس مضروب فاش؟ في ال ln ديال واحد. Voilà، وهذه هي نكتبوها حتى هي تتساوي ln تاع 1/8 اش؟ اس n. ها هي، donc تيساوي داك العدد مضروب فاش؟ في ln تاع 1/8. اولا نديرو كاع واحد القضيه اخرى اسهل. Alors هادي تتساوي ln ديال اش قلنا؟ 1/8 اس n، ياك؟ وهذا donc ملي عندي اس n زائد واحد راه هي normalement ln ديال 1/8 اس n مضروبة فاش؟ في 1/8، حيت هادي بحال a اس واحد. متفقين؟ Donc اش يولي عندي؟ عندي ln تاع جوج اش يعطيني؟ هو ln ديال العدد الاول زائد ln ديال اش؟ ديال العدد الثاني. وشنو هو هذا التعبير هذا؟ هذا هو Wn. Donc automatiquement Wn plus 1 اش تساوي؟ هاد القيمة هنا هادي زائد اش؟ ln ديال 1/8. اش تنستنتج؟ Donc الا بغينا نلقاو العلاقة en fonction de n، قال لك une fois تتلقى بان هاد العلاقة صحيحة، donc Wn بصفة عامة اش تساوي؟ U 0 plus n fois r. اذا انا اش غيخصني؟ Je m'excuse، انا W 0 r عندنا هو شحال؟ هو ln ديال 1/8. اش بقى ليا؟ W 0. Alors W 0 اش غتساوي؟ W 0 تتساوي ln ديال V 0. شحال لقينا في V 0 قبيله؟ واحد. Donc تتساوي ln ديال واحد. شحال هو ln واحد؟ هو صفر. Donc مباشرة Wn quel que soit n appartient à N، غادي نستنتجو بأن Wn اش تساوي؟ W 0 اللي هي كي قلنا اش؟ 0 plus n fois r. شنو هو r؟ Fois ln de 1. Ln ديال 1/8. صافي، هادشي اللي بغينا. Donc هذا هو السؤال التالي. عاد جاو قالوا لي عاوتاني اش؟ حسب la limite. Donc la limite ديال n quand il tend vers plus l'infini de Wn. هذا ردوا البال، 1/8 كيدير عدد سالب حيت صغر من واحد. Donc الا ضربناه في n اش بيعطينا؟ غيعطينا moins l'infini. علاش؟ غنقول لها هذا السبب، car ln تاع 1 sur 8 حيت هذا العدد صغر من واحد، حيت نعرفوا ln تيكون صغر من واحد. Donc هنا. تيكون صغر من zéro الا كان هاد القيمه سالب. Donc هادشي اللي كان في هاد التمرين، وحنا خدمنا التمرين اللي فيه اش؟ Une suite اش؟ Arithmétique، وفي نفس الوقت une suite اللي هي géométrique. C'est bon. Donc voilà, je vous remercie pour aujourd'hui، وان شاء الله نصيفط لكم دابا ال corrigé ديال هاد ال maths ومنها تراجعوه، و je vous souhaite bonne chance ان شاء الله. شكرا. مرحبا.